سمعنا حاجة لعمرو دياب. هو اسعد اتفضل يا فنان. والموسيقار عماد حمدي. اللي الوداع وهقول له ايه، هو الوداع يتقال في ايه، اخترته ليه واختارني ليه، كان قلبي ليه وقلبه مش ليا، حسيت اني لقيت حلم السنين وصحيت فجأة بقيت من المجروحين، ويا ريته قال هيروح يغيب وما كانش قال باله حبيب، يا ريته راح وارجع تاني واقول لك وبقيت